خوت السلام عليكم. بغيت نعاود لكم واحد القصه. البارح كنت انا وسعد في واحد ال samedi soir نهار الاربعاء مع 1:30 ديال الليل، جواد الدور بحال هكاك. كان الثلج كيطيح والصهد مطنطن والشمس خيط من السما والناس لاعبين الكره في الماء. كنت كنجرب شوية عليا، قالت لي الوالدة دي ديك القميجه ديال خوك ولد خالتك لذاك النجار يصلحها. هزيت السروال ومشيت لل pharmacien، لقيت الفران ساد، قال لي الكاسوره المحلبه دايرة اضراب. تراك الجزار تقديت شي شواب وهما يتلقاو ليا شي 15 ولا 80 واحد. قالوا لي ارا ديك المكانة، عطيتهم النفاخه وخرجت فيهم عينيا باحترام. بقيت عاقل على 7 توام ما كيتشابهوش بحال بحال، الصغير فيهم كبر من الوسطاني بشي 7 سنين. ربطوني في واحد الكرمة ديال الزيتون فيها شي برقوق كل عنبة قد الشهديه، وهما يحاولوني لواحد التوته ديال التمر فيها شي فكوس كل جلبانه قد ليمونه. وانا نهز راسي للارض وهي تبان ليا واحد النخلة عامرة دلاع. قلت لمولا ارا شي خوخه، لاح ليا التفاحة البنانه جاية غنشد الرمانه وانا نطيح في واحد القرقاره كدير الشمال وانا نخرج في الصحراء. بديت كنغرق في الغيث وانا نتفكر باللي كانت عندي الصمطه كحلة في القفز على الدار، سباحة على الحواجز، 1500 متر موانع، وزن الريشة، اختصاص سباق المشي، ماراطون جوي. بقيت كنترول حتى طحت في شي شاوه ديال الكاميرون. خرج ليا جاهل سميتو جون جيمي، جاي من جنوب الجابون. هضر معايا بالشلحه، قال لي الله يسقسيك نخليك فين جا البحر اللي كيدير الطوبيس. ما فهمتوش في الاول، عاد تفكرت بلي كنت كنطير في الفرونسي، وحيت شافوني عندي مع l'anglais اختاروني ندير استاذ ديال الفلسفة، ولا نجاوبوا بالروسيه ديال الالمان حيت الهولندية عندي بحال الماء. قلت لي تخيل وانت كتخيل يوقع داكشي اللي كتخيل. راه واخا ساكن في ماما افريكا، مشيت لبلجيكا، كوستاريكا، كورسيكا، امريكا، شيكا بيكا، جامايكا، اوريكا، زيرو ميكا، ما بغيناش المونيكا. الناس قالوا لي الله يعفو عليك، كنعيش عيشه شيك، كنقري ال physique، كنقري ال chimique، كندير ال esthétique، ال synthétique، ال cellulosique، كنشجع السيلتيك، عندي مع la musique، l'aérobic، tectonique، كنتفرج في التيتانيك، tactique، technique، trafic. المهم تنبغيك اش تسوى الدنيا بلا بيك، وانت بلا ما تبقى تخرج فيا عينيك، دابا نعطيك دابا نزويك. ودير j'aime la page الله يرحم والديك.